تتحمل لو ما تتحمل؟ اذا ما تتحمل ما احكي، بس اذا تحمل اعطيك اياه. تتحمل لو ما تتحمل؟ انتبه، الامريكا سوت صنعت بيت سمته البيت الابيض، لان احنا المسلمين عندنا البيت الاسود نطوف حوله. سمت القصر الرئاسي اللي من عنده تصدر القرارات تتحكم بالشعوب. شوف العناد لله، باوع بس باوع، سمتها البيت الابيض. هذا كله رمزيات بس يراد تدقيق بيها. عنادا بالله، وخلت اغلب المسلمين يطوفون حول البيت الابيض بقرارهم السياسي. عليك الحسين، دا احكي صح لو غلط؟ بدال ما لبيك اللهم صارت لبيك امريكا.